الرسالة العاشرة. معشوقتي، أعزف حبك بأوتار كلماتي ورسائلي، لا بأوتار القيثار وترنمات القيثارة وأنات البزق والطنبور. فقلبي الجريح يئن بتكتم يرسم لوحات الجمال والاحتراق، بعيدا عن صخب الأوتار الموسيقية وصداها المؤلم. أحس بصدرك يرتجف بردا على سطوري، فأزجر صقيع الحرف من خلال أنفاسي فيردني بعنف. دون معطف أمشي في الظلام، بينما أنت في تلك الحفلة الصاخبة أنتظر قدوم الصباح بحرقة، فغدا عيدي الذي لن يغادر الذاكرة ما دامت الحياة. بدأت عيناك تنظر لأصابعي بغرور غريب وصمت مريب، بينما كان الصباح يلفنا بأمان، حيث ضج المكان بصمت وسبات. لم أعد أحس بشيء معك سوى أن أضمك بقوة، أسترجع نبضي وأنفاسي. كل الممرات التي تابعنا سيرنا عبرها عزفت لأجلنا سيمفونيات اللقاء. قلبي يحضن شفتيك الرقيقة وهي تشرب فنجان القهوة السادة التي انتشت حلاوة وعسلا. أشعل قلبي، يشتعل قلبي بين أناملك. يشتعل قلبي بين أناملك وشعرك. لا شعر كتبته يشبهني، لا نثر نثرته، لا غناء أستطيع أداءه. حبك إنجازي المنقطع النظير. أعياد الحب الأزلية تتراءى في 15/1. رسالة الحب العظيم تقدم في زمن منتظر، وقد أعلن في 15/1. الطيور أعلنت الاستجابة ليوم انقلابي رائد، والعطور تسبح في الوجوه البهية. الصخور تنتفض ثورة على البرودة والوعورة بين الجبال الفضية البعيدة، والغيوم التي تحتمي بين النجوم المهمومة تبتهج جدا في 15/1. لا تتجمدي حبيبتي، لا تصمتي، فالصمت خطيئة في يوم الحب المقدس في كانون الثاني، يوم أعلنت طرد جميع القديسين والمشعوذين والعرافين بمن فيهم فالنتاين وبالوناته الحمراء. وناديت يا أنصار العشق اتحدوا. أعلنت اتحاد العاشقين في 15/1. ومن ذراعيك حبيبتي بدأت تظهر أولى سلالات الكبرياء. عادت أميرة بوطان زين من خلالك. استسلمي لقلبي، لقلقي عليك، لخوفي عليك. استسلمي لحنين يدي وهي تمسح شعرك، لحنان ذراعي وهي تلفك رغما عن أنف البرد. استسلمي لحنين يدي وهي تمسح شعرك، لحنان ذراعي وهي
وهو يلفك رغما عن إنف البرد بين شرارة البسمة والقهر. أعلنك آلهة لأظل ملاكا وحارسا أبديا للحب. أطوق الهواء الذي تتنفسينه، إنه أكسجيني الوحيد، فهل أنا حي بدونك؟ لا، أنا منقرض كديناصور هذا العصر من دونك. مدينتي مملة متعبة وثملة، تجر همس نزيفي لحضيض العذاب. خلف ستائر الغموض أتأملك بغرابة، وحدي أحمل تاج البؤس رغيف حرماني. أخشع قرب موكب الحب ونعش الكآبة المنتظر، أخشع مضطربا ويحملني الضعف المسن. أمشي في مفترقات الوداع كشبح المقابر، وأطل كملاك راقد وسط زكام ثقيل. الرعب يتعرى مني تماما، والألم يخاف بينما أطارد العدم، وأطارد ما يشبه المستحيل في فضاء سحيق الوهم، حيث الضياء يفتش عن حنجرة الضائعة بين فلك الظلام. أنت حنونة كالدمع حين تحرضين مشاعري بهدوء من عيني. أنا والحزن توأمين عاشقين، نسير بأعبائنا من ممرات الفرح لنبتسم من جديد. أنا والشوق طائرين مسافرين، لا نلتفت للوراء. أنا وأنت نبتسم في حضرة العتمة كي نهبها للنور، ونشعل الأرجاء كي تبقى مكتظة بالبهجة. رغم كوننا ظلان منفصلان مبتعدان، فهل من لقاء آخر خارج إدانات القدر؟ كتابان نحن على خشبة المسرح، نثير أزمنة، نثير لغة حائرة في التوغل بنا، فتنكسر لحظة ارتطامها بنواة الأخيلات. حبيبتي، سيقرأنا ذات يوم عشاق الغد، سيفرح بوجودنا الأصم والأبكم والأعمى، كما سيفرح بنا الذين يتابعون مسيرتنا في الحب. لن نتراجع، بل سأهبهم دموعي ودموعك، بل سأهبهم دموعي ودموعك في هذه الأحرف التي كتبتها من نيران قهرك ونزيف معاناتي. وسأقول أيها النازفون بصمت: هاكم صرخاتي وأنات حبيبتي، هاكم نبضي ونداءات سنواتي الخائبة، وأحلامي التي لم تستسلم لخواء العالم وصخبه وماديته. هاكم صرخات العشق التي تعزف معزوفة نينوى في ضفاف الأسى الذي يتقاطع مع روافد دجلة والفرات، بنزيف الشعلة التي تشتعل في سفوح القلب الذي يحمل الماضي للحاضر. لأجل انعتاق المستقبل أنادي: يا أنصار العشق اتحدوا. ريبر هابون، ذات جنون، كانون الثاني، 2007.